شباب، حسابي القديم انحظر مع الاسف، وهذا الحساب الجديد اريد تفاعل اقوى من قبل حتى استمر. والله الهدف من الحساب نغير جو ونضحك شوية، وناي اعريص ما قصر وياكم ونرجع اقوى. تردون الصدق؟ يمكن هذا هبيد بلغ علوي وطير حسابي، بس مو مشكلة ولا يهمكم. واليوم vlog جديد، يلا نبدي. بعد روحي، هذا البيت حلو. هسه شو نسوي؟ ننظف البيت ونرتبه ونقعد بيه احسن من الدياحه، ويجوز اشوف بنت الحلال. يابا، البيت جاهز، شوفوا لي مرة، أريد أزوج، ترى كبرت أني. مثل ما تشوفون ما عندي تفاعل واريد اطش من جديد. حرامات، اني كنت واحد عراق، لازم نرجع بقوة. هاي أعرتيص هنا، لا خوف علينا. يمكن هذا المكان خطر، واني شا عندي داخل هنا؟ هسه يطلع لي جني. طلع فار قدامي، أني ما خوفت، أعريص ملك الغابة. هاي إيدي تحكني، يمكن أحصل شي هنا. هاي شنو؟ يلا شباب، bye bye، عندي شغل.